تاني، وبلاش تعليم الواد والبنت، بلاش تعليم الواد والبنت، شغل دلع شغل جد، شغل دلع شغل تاني، وبلاش تعليم الواد والبنت، بلاش تعليم الواد والبنت، يسقط حكم المرشد. نحن الآن أمام مبنى التلفزيون المصري، نأتيكم وهذه الوقفة الاحتجاجية لعدد من العاملين والموظفين بالقنوات التعليمية، حيث كان القرار اليوم بإغلاق القنوات التعليمية من التلفزيون المصري. سنرصد لكم الآن سبب وقفة الاحتجاجية للعاملين وما هي مطالبهم خلال المرحلة المقبلة بعد غلق القنوات التعليمية. يعني في البداية أتعرف بحضرتك الأول. مخرج باسري. حضرتك مخرج في القنوات التعليمية في أنهي قناة يا فندم؟ احنا في الاربع قنوات، كل المخرجين في الاربع قنوات، مخرج منفذ باسري. طيب الاول بس عرفني، يعني النهارده كان في قرار باغلاق القنوات التعليميه، عايز اعرف في قرار حضرتك. اه مره واحده واحنا على الهوا اتفاجئنا ببلاك، مفيش ارسال واحنا على الهوا. يعني جالكم قرار باغلاق القنوات ولا قنوات اغلقت مره؟ مفيش نبهنا، يعني مفيش قرار للمخرجين او المعدين او المنفذين ولا الاستوديو ولا اي حاجه، مفيش اي قرار، مره واحده قطع ارسال. طيب هل انتوا تواصلتوا مع احد من المسؤولين في التلفزيون المصري او مع وزير الاعلام سبب الاغلاق او سبب البلاك اللي حصل على الصوره النهارده؟ والله حضرتك احنا اترفض مقابلتنا من الناس كلها، اترفض مقابلتنا. طب ايه السبب ان القنوات احنا نفسنا مش عارفين، يعني انا مش عارف، ممكن الرئيس يعرف. اتفضل نتعرف بيك يا فندم. شريف الساعة مخرج. استاذ شريف، يعني النهارده كان في قرار وسائل الاعلام نقلت كلها ان القنوات التعليميه اغلقت من على التلفزيون المصري. اولا عايز اسالك سبب الاغلاق ايه وايه الخطوات اللي انتوا ان شاء الله ناويين تاخدوها؟ سبب الإغلاق كله ورا الكواليس، مفيش حاجة معلنة. احنا مش عارفين لحد دلوقتي احنا اتقفلنا ليه أو بلكنا ليه. احنا في عز امتحانات وفي ناس كتيرة مستفيدين من هذه الخدمة، واولياء الامور طول اليوم بيتصلوا بينا عشان يعرفوا ايه اللي حصل، جايبين اصحاب المحلات بيشوفوا الدش اتقفل ليه، بيظبطوا الدش عندهم عشان يشوفوا الارسال اتقطع ليه. احنا مش عارفين لحد دلوقتي اتقطع ليه، لكن الكواليس بتقول ان في قناتين تبع الوزاره تحت اشراف الاخوان هم دول اللي هيطلعوا وهيحلوا مكان الاربع قنوات التعليميه الحكوميه. عشان نتاكد من هذه المعلومات، لماذا لم تذهبوا مثلا المسؤولين في التلفزيون او مدير القنوات التعليميه وتتواصلوا معاهم وتسالوهم سبب الاغلاق ايه؟ عشان وضعكم هيبقى مقنن ازاي؟ هل انتوا هتروحوا قنوات اخرى ولا قنوات مغلقه لفتره معينه؟ ما حدش بيقول اي سبب. احنا وقفنا النهارده على باب الوزير كتير جدا، واخر حاجه خرجت لنا من جوه من ناس هو موثوق فيها ان الوزير قال لهم، بيقول مين اللي بره واقف بره، قال لهم قالوا له ده بتوع التعليميه واقفين عشان الاحتجاج، قالوا له سيبوهم يشربوا يعرقوا شويه وبعدين هنبعت لهم حاجه ساقعه. يعني ده رد الوزير علينا ان احنا نعرق شويه بالهتاف وبعدين هيبعت لنا حاجه ساقعه. حضرتك يعني مخرج في القنوات التعليميه، عايزين نعرف الساده المشاهدين كده القنوات التعليميه على التلفزيون المصري ايه الخدمه اللي بتقدمها للمواطنين في التلفزيون المصري؟ اقل حاجه ان احنا بنحارب الدروس الخصوصيه للناس، والاولياء الامور اشتكت منها كتير جدا. الناس بقت بتصرف في كل حاجه، فكمان ما يصرفوش في التعليم وفي الدروس. احنا بنحارب ده وعملنا ده ووصلنا لبرنامج متواصل مع التلاميذ ومع الطلبه. كل الطلبه بتيجي ويتكلموا، اولياء الامور بتيجي تتصل بينا عشان يعرفوا يدخلوا على البرنامج عندنا. عشان لا الكاميرا مش معاك خالص. كمل يا فندم كمل. كل القنوات بتتصل بينا، او اولياء الامور والتلاميذ والطلبه بيتصلوا بينا عشان يدخلوا عندنا على القنوات يستفيدوا من هذه الخدمه اللي احنا بنقدمها. ان احنا بنقدم خدمه بنحارب فيها الدروس الخصوصيه وبنكمل دور المدرسه. يعني اتعرف بيك يا فندم. انا سامح الشوادي منسق عام القناه. حضرتك شغال في القنوات التعليميه في انهي قسم وفي انهي قناه؟ في جميع القنوات. في جميع القنوات. طب النهارده يعني كان القرار، عايزين نعرف من حضرتك يعني ايه ابعاد هذا القرار ولماذا تم الاغلاق القنوات التعليميه من على التلفزيون المصري؟ زي ما قال زميلي الكلام كله مبهم، وكل الكلام اللي بيتقال كلام غير حقيقي. يعني في مداخله من شويه دلوقتي اللي ماسك العلاقات العامه في وزاره التربيه والتعليم بيقول احنا بنعمل احصائيات لقينا القنوات مش جايبه همها وبنصرف عليها 22 مليون جنيه، كلام غير حقيقي كله عاري عن الصحه. والقنوات اللي بتتعمل جديده كل ده لنشر فكر الاخوان، مفيش اكتر من كده. هم حبوا يقطعوا عيش كل الناس اللي موجودين دول من غير اي سبب في لحظه من اللحظات، ويقفل يبلك 4 قنوات. ده كلام غير مقبول. يعني اثناء غلق هذه القنوات هل تم التواصل معكم؟ يعني انتم كموظفين وكادرين مخرجين ومعدين، هل هيتم نقلكم لاقسام اخرى او قنوات اخرى ولا لحد دلوقتي ما فيش اي قرار من اي نوع بخصوص هذا الغلق؟ على فكره انت بتتكلم في مجموعه من احسن المخرجين في القطاع، فلن نقبل ان احنا نروح اي قناه ثانيه.
احنا في قنوات تعليميه حابينها وحابين الخير اللي بيجي منها، لان احنا بنهدف القناه بتهدف لابسط ناس في البيوت، الناس اللي مش لاقيه تدي دروس خصوصيه احنا بنوصل لهم. وجايين فين؟ في وقت كله امتحانات. يعني انت بتتكلم في الامتحانات على الابواب، وعاملين يعني نقطع على الهوا يعني افضل قناه موجوده، وسايبين قنوات تانية او سايبين. لا شكرا، انت بتتكلم على قنوات التت وقنوات العاريه موجوده، خليها موجوده، خليها تنفع الاخوان. اتفضل يا فندم، اتفضل يا فندم. عرفني بيك الاول. حاتم عبد الخالق، مخرج من قناه النيل التعليميه. وانا اكتر اللي موجودين كنت في تواصل مع وزاره التربيه والتعليم ومستشارينها فيما يخص تنظيم قنوات النيل التعليميه. قنوات النيل التعليميه كانت 7 قنوات. قنوات النيل التعليميه كانت 7 قنوات، كانت ابتدائي اعدادي ثانوي لغات معارف محو اميه. حصل اختصار ليها، شالوا اللغات والمعارف محو الاميه واتبقت ابتدائي واعدادي وثانوي. لما جه السيد الوزير الجديد اهتم جدا بالتعليم، وانا كنت مبسوط للتعامل معاه، وتمت الحديث معاه في اكتر من مره، كنت بصور معاه باكتر من مره، وكان متحفز لقنوات النيل التعليميه. ومن حوالي شهرين ونص كنت انا بصور مع السيد المهندس وكيل وزاره التربيه والتعليم للتطوير التكنولوجي، وكان الخبر عن قرار من السيد الوزير التربيه والتعليم ان قنوات النيل التعليميه هتبقى 9. وجاء السيد المهندس وزير التربيه وكيل وزاره التربيه والتعليم واعلن الخبر دوت في برنامج مدرسه على الهواء. بعديها ب3 أو 4 ايام فوجئت ان الموضوع متغير، وان هم عايزين يلغوا قنوات النيل التعليميه بعد ما كان السيد الوزير بيرحب بيها لما تقدمه من مواد فيلميه، من فيديو ومواد وثائقيه بتفرق ما بين الطالب في الفصل الدراسي وما بين المشاهد لقنوات النيل التعليميه. اللي حصل ان هم عايزين يوفروا فلوس على حسب كلام سياسه الوزاره. طب منين انت عايز توفر فلوس؟ انت هتقفل 4 قنوات نيل تعليميه انتاجهم بيتم. وزاره التربيه والتعليم بتدفع ثمن التردد بتاع النايل سات، اما وزاره الاعلام بتتكفل باجور العاملين بما فيهم المدرسين، وده علشان خلافا لما يعلن عنه من وزاره التربيه والتعليم انها عايزه توفر. لو عايزه توفر تقول لوزاره الاعلام اقفلي قناتين وسيبي قناتين وشغلي المواد الفيلميه اللي عندك اللي هي تصل الى 4000 ساعه او اكتر. اللي حصل ان انا جاني تليفون من السيد المهندس محسن عبيد وكيل وزاره التربيه والتعليم للتطوير التكنولوجي سابقا بانه قدم استقالته النهارده، لانه كلمني دلوقتي وقال لي اللي حصل ان هم بلغوا السيد رئيس الجمهوريه بان هم بيعملوا حاجه غير الواقع، فاضطر ان هو يقدم استقالته مع الاسف. وخسرت وزاره التربيه والتعليم هذا المهندس اللي جاي من وزاره التربيه من مجلس الوزراء. انا بكرر ان قنوات النيل التعليميه اذا كانوا هم بيقولوا على اقتصاد فالكلام دوت غير سليم، لان هم دلوقتي بيقولوا هيفتحوا قناتين من اول وجديد وهيعملوا لهم انتاج من اول وجديد بعاملين لسه بيتدربوا ومختصين لسه ما درسوش المهنه دي، واحنا متخصصين بقى لنا 15 سنه بنقدم مواد فيلميه من فيديو لا يملكه الا وزاره الاعلام، من افلام تسجيليه ووثائق ومسلسلات وموسوعات علميه. وزاره التربيه والتعليم علشان تجيب نسخه من اللي احنا بنديه لهم مجانا هتكلفهم كسر المليار، وده على مسؤوليتي. شكرا جزيلا. يعني اتعرف بيك يا استاذه، اتفضلي. منى العزازي، معد برامج بقناه المعلومات. طيب حضرتك بقى عايزين نعرف يعني النهارده ايه اللي حصل تحديدا؟ يعني البعض ذكر لي في اللقاءات ان فجاه القنوات اغلقت دون اختار لاي احد من المعدين او المخرجين او المنافسين. عايزين نعرف السبب ايه، وهل حضرتك تواصلتي مع اي مسؤول بخصوص هذا الغلق ولا لا؟ والله ما فيش اي مسؤول عايز يتكلم معانا ولا يتكلم مع زملائنا. انا طبعا في قناه المعلومات لكن انا متضامنه مع زملائي، واللي بيحصل ده يعني قرار غير صائب وغير حكيم بالمره، وكان المفروض يحصل تنسيق مع وزير التربيه والتعليم ومع وزير الاعلام ومع زملائي، والمفروض ان هو ياخد راي زملائي في اللي بيحصل دوت. ومش معقوله كده يجي بين يوم وليله يقفل قناه تعليميه مهمه بتهم المواطن المصري وبتهم التلميذ اللي مش قادر يدفع ثمن الحصه او الدرس الخصوصي ومستني النهارده يحضر حلقه مهمه تهمه عشان بكره عنده امتحان. نيجي النهارده نقول له ستوب، احنا قفلنا القناه التعليميه وانت بكره ممكن تسقط في الامتحان، مش مشكله ما يهمناش. يعني ده اسلوب بصراحه غير منطقي وغير عقلاني بالمره. يعني اسال حضرتك اولا، انت حضرتك شغال في القنوات التعليميه في انهي؟ قادر احمد، مدير اداره التنفيذ بالقنوات التعليميه. طيب يعني حضرتك بقى كمدير لاداره التنفيذ عايزين نعرف ونعرف الساده المشاهدين ايه اللي حصل النهارده ولماذا اغلقت هذه القنوات؟ حصل ان انا بتابع الهوا النهارده، المفروض عندي مدرسه على الهوا بذيع من 2 ل 4 هوا ومن 5 ل 7 ومن 8 ل 10. فوجئنا قبل في الحلقه الاولى من 2 ل 4 فوجئنا قبل الساعه 3 قبل الساعه 2 بتبليك القنوات مباشر بدون اي سبب وبدون ابداء اي مبرر. انا بناشد السيد وزير الاعلام انه المفروض انه يكون بدل ما يقول لي وزير التعليم انت شلت هم عن قفايا او عن كتفي،
يبص لل 100 شخصيه اعلاميه شغالين من 24 سنه في مجال التعليم في الاعلام، واخد بال حضرتك، ويوفر ولو تردد يشغل منه قناه تعليميه خدميه بتخدم 18 مليون طالب، ويشوف كم على الموقع، كم بتخدم كم مليون، وكم ناس ونخبه من المدرسين متميزين بموافقه وزاره التربيه والتعليم. شكرا جزيلا. يعني هكذا رصدنا لكم الوقفه الاحتجاجيه التي قام بها عدد من موظفي والعاملين بالقنوات التعليميه نظرا لما تم من قرار اليوم بغلق القنوات التعليميه من على التلفزيون المصري. نترككم الان مع هذه الصور الحيه التي تأتيكم من امام التلفزيون المصري للوقفه الاحتجاجيه للعاملين والموظفين بالقنوات التعليميه. باسم النهضة وباسم الدين قفلوا قنوات التعليم، قفلوا قنوات التعليم. باسم النهضة وباسم الدين قفلوا قنوات التعليم، قفلوا قنوات التعليم. باسم النهضة وباسم الدين.